نشوفوا الدرس ديال ordre et opération. يعني في الاول غادي نشوفوا la comparaison entre deux nombres. نشوفوا هنايا هذه لا droite graduée. La droite graduée هي اللي كنمثلوا فيها les nombres. كتشوفوا هنايا 0 1 2 3 4 5 6 7 vers l'infini ما محدودينش. من هنايا les nombres négatifs moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 moins 6 vers moins l'infini ما محدودينش. دونك هنايا كتلاحظوا باللي الا مشينا من هنايا اليمين، الا مشينا في المنحى ديال اليمين كنطلعوا، يعني كنزيدوا من الصغير للكبير. مثلا الا خديت لو نومبر 2 و لو نومبر 5 غنشوف بلي 2 انفيريور ا 5. كنكتبوا هنايا 2 انفيريور ا 5، يعني جوج صغيره على 5. هذا هو لو سامبول انفيريور. الا خديت مثلا 7 وبغيت نكومباريها مع 3 غادي ندير بلي 7 سوبيريور ا 3. هذا غير تذكير. دونك هنايا 2 انفيريور ا 5 كنكتبوا 2 انفيريور ا 5. انفيريور هي اصغر. وهنايا كنكتبوا 7 سوبيريور ا 3. دابا غادي نشوفوا ملي كيكون عندنا هاد لو سامبول ديال انفيريور او ايغال. انفيريور او ايغال باغ اكزومبل غادي نبحثوا على لي نومبر اونتيي ناتوريل ان. ها هو ليكزومبل هنايا لي سامبول انفيريور اي سوبيريور او ايغال. A inférieur ou égal à B signifie باللي A inférieur à B ou A égal à B. غادي نديروا l'explication هنا بالexemple. Les nombres entiers naturels n tels que n inférieur ou égal à 5 sont. Alors هنا غادي نبحثوا على les nombres entiers naturels. شنو هما les nombres entiers naturels؟ هما les nombres اللي ما فيهمش لا فيرغول وما فيهمش le symbole moins. Par exemple هنايا 3 c'est un nombre entier naturel. 2,5 ماشي ان نومبر اونتيي ناتوريل لحقاش فيه لا فيرغول. موان 5 ماشي اونتيي ناتوريل لان فيه الموان. دونك هنايا نبحثوا على لي نومبر اونتيي ناتوريل ان تيل كو هاد لي نومبر ان سون انفيريور او ايغال ا 5. لاحظوا هنا درنا انفيريور او ايغال زايده هاد الشرطه هاد. شكون هما لي نومبر انفيريور او ايغال ا 5؟ نجيو هنايا وغادي نشوفهم. الوغ هاد لي نومبر اللي انفيريور او ايغال ا 5 ولا او ايغو ا 5 جايين قبل 5 من هنايا، ولكن غير بوزيتيف، غير هاد الكحل هادو. دونك غادي يكونوا هما 0 وال1 وال2 وال3 وال4، ومن نوصل ل5 كنبقاو حايرين واش نزيدو 5 ولا لا. الوغ الا كان عندنا انفيريور او ايغال ا 5 هاد او ايغال ا 5 كنزيدو معاهم 5. دونك شكون هما 0 1 2 3 4 5. علاش ذكرنا 5؟ لان عندنا انفيريور او ايغال. نشوفوا هاد ليكزومبل الاخر. Les nombres entiers naturels n tels que n inférieur strictement à 5. Inférieur strictement à 5. نجيو هنا. شكون هما اللي صغار strictement à 5؟ sont 0 1 2 3 4. ونشوفوا الحل مع 5. 5 ما داخلاش معاهم. علاش؟ لان عندنا n inférieur strictement à 5. Donc les nombres sont 0 1 2 3 4. نشوفوا supérieur ou égal. شنو كتعني؟ A supérieur ou égal à B signifie A supérieur strictement à B ou A égale à B. Donc, je vous l'exemple. Citez les 4 nombres, les 4 premiers nombres entiers naturels n tels que n supérieur ou égal à 3. يعني قالوا لنا ذكروا لنا الربعة ديال الأعداد الأولى اللي هما entiers، يعني ما فيهمش لا فيرغول، وناتوريل ما فيهمش الموان وداك الشيء. هنسميهم n بحيث يكونوا هاد لي نومبر supérieur ou égal à 3. ها هي 3. شكون هما لي نومبر اللي سوبيريور او ايغو ا 3؟ هما كاين ال4 وال5 خصنا حنايا 4، ولكن شنو قالوا لنا هنايا؟ سوبيريور او ايغال ا 3. دونك 3 داخله معاهم. دونك 3 هو الاول، ال4 هو الجوج، 5 هو الثالث، 6 هو الرابع. هادو هما 4 ديال لي نومبر سوبيريور او ايغو ا 3. Deuxième exemple, citez les 4 premiers nombres entiers naturels n tels que n supérieur à 3. يعني قالوا لنا ذكروا لنا 4 ديال الأعداد الأولى entiers naturels اللي كبار strictement supérieur strictement à 3. Donc ها هي 3. شكون هما اللي كبار strictement à 3؟
عندنا هنايا supérieur strictement ماشي supérieur ou égal. دونك ما نذكرش 3 هما 4 5 6 7 4 5 6 7 لأن قالوا لنا 4 دونك غادي نزيدو هنايا 7. دابا غادي نهضروا على لي تيرم بوزيتيف و نيجاتيف. شنو هي بوزيتيف وشنو هي نيجاتيف؟ الوغ عندي هنايا هذه هي لا دروات غراديوي اللي كنمثلوا فيها لي نومبر. هاد لا بارتي هادي من هنايا هكا فيها لي نومبر بوزيتيف، وهذه من هنايا فيها لي نومبر نيجاتيف، وكيفرق بيناتهم الزيرو. دونك الا خديت انايا هنايا واحد لو نومبر ا، هذا نسميه ا، النومبر ا. فين موجود هذا الأ؟ هذا أ، هذا الأ موجود في هذه المنطقة هذه ديال بوزيتيف. إذا غادي نقولوا هنايا بوزيتيف. هذا أ إلي بوزيتيف. بالنسبة للزيرو لأن الزيرو هنا مهم. هذا أ بالنسبة للزيرو واش هذا أ سوبيريور على الزيرو ولا انفيريور على الزيرو؟ بيان سور أ راه سوبيريور على الزيرو، لأن ملي كنكونوا غاديين من اليسار لليمين كنكونوا زايدين وكنطلعوا. إذا أ بوزيتيف وعندنا أ سوبيريور و إيكال أ زيرو. دونك يمكننا نقولوا في التصور ديالنا بأن إلا كان عندنا أن نومبر بوزيتيف كيعني كذلك سوبيريور و إيكال أ زيرو. إذا في الذهن ديالنا الكلمة ديال بوزيتيف كتكون تماما هي نفس الشيء لي سوبيريور و إيكال أ زيرو. غادي ناخذ هنايا باغ اكزومبل ان نومبر نيجاتيف أ نيجاتيف. هنا غادي ناخذ ان نومبر نيجاتيف لان هادو هما لي نومبر نيجاتيف. ناخذ هنايا ا. اذا ا نيجاتيف لحقاش في هذه المنطقه هذه ديال لي نومبر نيجاتيف. و ا كيفاش داير بالنسبه للزيرو؟ ا راه انفيريور ا زيرو. ا انفيريور و ايكال ا زيرو. دونك نقدروا نقولوا باللي الكلمه ديال نيجاتيف كتعني انفيريور و ايكال ا زيرو. انفيريور و ايكال ا زيرو. دونك غادي نديروا الخلاصه هنايا ها هي A positif signifie A supérieur ou égal à 0. Par exemple, 18 positif car 18 supérieur à 0. A négatif signifie A inférieur ou égal à 0. Exemple, moins 5 négatif car moins 5 inférieur à 0. ما تشغلوش بالكم بهاد inférieur ou égal ou inférieur، راني كنت شرحتها لكم من قبل. نتوما حتى من بعد من غادي تقراو لا لوجيك وغادي تفهموا مزيان inférieur ou égal ou inférieur. إذا سواء سورتو انفيريور كتعني انفيريور ستريكتومون هذا ماشي ايكال لهذا، و انفيريور و ايكال كتعني باللي هذا ممكن يكون يساوي هذا. غادي ناخذ دو نومبر باغ اكزومبل. غادي ناخذ لو نومبر 3 مع لو نومبر 5 وغادي نكالكولي 3 موان 5. 3 موان 5 كنعرفوا باللي 3 انفيريور على 5 دونك غادي يعطي لنا نيجاتيف هي موان 2. 3 موان 5 est égal à موان 2. يعني هاد 3 موان 5 لا فالور ديال 3 موان 5 اللي عطات لنا موان 2، واش هاد 3 موان 5 كيعطي لنا واحد لا فالور نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ بيان سور 3 موان 5 عطات لنا واحد لا فالور نيجاتيف، وحنا قلنا نيجاتيف كتعني انفيريور و ايكال ا 0. دونك 3 موان 5 راها واحد القيمه اللي انفيريور ا 0، قيمه اللي انفيريور ا 0. وسمو يمكننا نقولوا ما بين 3 و 5 كي دايرين بيناتهم لا كومباريزون ديالهم. ملي كنقولوا لا كومباريزون كنعنيو بها شكون اللي صغير شكون اللي كبير، واش ايغو ولا ماشي ايغو. دونك عندنا هنايا 3 بالنسبه ل 5 انفيريور ا 5. 3 انفيريور ا 5. اذا نحاولوا نربطوا ما بين هاد السطر هذا اللي فيه 3 موان 5 انفيريور ا 0 و 3 انفيريور ا 5. غادي نحطوها هنايا بصفه عامه. في بلاصه 3 غادي ندير ا، وفي بلاصه 5 غادي ندير بي. يعني عندي ان نومبر موان ان نومبر انفيريور ا 0. دونك ان نومبر ا موان ان نومبر بي الا كان انفيريور ا 0. واسمو كنستنتجوا باللي هذا الاول هذا ا انفيريور ا هذا الجوج هذا اللي هو بي. وبيان سور الا كان عندي ا موان بي انفيريور و ايكال ا 0 غتكون ا انفيريور و ايكال ا بي. نشوفوا دركي supérieur. Par exemple, غادي ناخذ
6 moins 2. 6 moins 2. Alors 6 moins 2 à quoi est égal? Égal à 4. Donc غادي ندير هنايا 6 moins 2 كتعطيني واحد لو نومبر بوزيتيف. اذا 6 moins 2 il est supérieur à 0. لحقاش قلنا حنايا في القاعده باللي بوزيتيف كتعني supérieur ou égal à 0. Donc 6 moins 2 supérieur à 0. كي دايره لا كومباريزون ما بين 6 و 2. 6 supérieur à 2. دونك نقدر من خلال هذا ليكزامبل نستنتج بصفه عامه بانه اذا كان عندي A moins B supérieur à 0 alors غادي يكون هذا A supérieur à هذا B. هذه هي لا ريغل. دونك ها هو لو ريزومي هنايا. ريغل A et B deux nombres réels. A moins B inférieur ou égal à 0 signifie هي يعني signifie A inférieur ou égal à B. إذا كان الأول moins جوج inférieur ou égal à 0 يعني الأول inférieur للجوج. Exemple, on a 4 moins 7 est égal à moins 3. Donc 4 moins 7 inférieur à 0. D'où 4 هذا ال 4 inférieur à 7. عاوتاني ديال supérieur. A moins B supérieur ou égal à 0 signifie A supérieur ou égal à B. Exemple, on a 8 moins 2 égal à 6. Donc, هاد 8 moins 2 supérieur à 0. لحقاش النتيجة هي 6 اللي هي supérieur à 0. D'où 8 supérieur à 2. هنا هاد الشي باين غير بغينا نديرو به ليكزومبل باش تستوعبوا هاد المعنى هذا ديال هاد لي دو ريغل هنايا. Exemple d'application. دونك الخلاصه من هذا الشيء وهو انه الا بغيت نكومباري دو نومبر يعني نقارن بيناتهم نشوف شكون كبير شكون صغير ندير الفرق بيناتهم ها لا ديفيرونس A moins B الا كانت انفيريور à 0 الوغ هذا الاول انفيريور للجوج. الا درت لا ديفيرونس A moins B وصبتها supérieur ou égal à 0 c'est-à-dire بوزيتيف الوغ الاول supérieur للجوج. يعني تكون عندي هنايا واحد لا كونتيتي واحد اخرى. باغ اكزومبل هذه هي A وهذه هي B. ندير لا ديفيرونس بيناتهم نحسب ونصل الى صبت لو ريزولتا بوزيتيف سيتادير سوبيريور او ايغال ا 0 الوغ هاد الاول كبير على الجوج. الى هاد لا كونتيتي الاولى درت من موان لا كونتيتي الجوجه وصبتها انفيريور او ايغال ا 0 الوغ كيعني هذا صغير على هذا الاول صغير على الجوج. اذا غادي نطبقوها هنايا في هاد ليكزامبل دابليكاسيون. كومباري يعني قارن شوف شكون كبير شكون صغير. اونتر 5 racine de 2 moins 3 هذا كامل نقارنوه مع 3 racine de 2 moins 4. اذا هنايا شكون هي الاولى؟ الاولى عندي هنايا هي 5 racine de 2 moins 3. اذا غادي ندير 5 racine de 2 moins 3. بغيت نقارنها مع 3 racine de 2 moins 4. 3 racine de 2 moins 4. alors غادي ندير لا ديفيرونس. إلا صبتها supérieur ou égal à 0 alors هذا كبير على هذا. وإلا درت هذا موان هذا وصبتها inférieur à 0 alors غادي يكون الأول صغير على الجوج. إذا غادي نديرو لا ديفيرونس. ناخذ هذا الأول 5 racine de 2 moins 3 هذا كامل moins 3 racine de 2 moins 4 égal. نشوف شحال غادي يعطيني. alors غادي نحيد لي بارونتيز. هنا غادي نحيد لي دو بارونتيز ما غادي يوقع والو. 5 racine de 2 moins 3. هنا غادي نحيد لي بارونتيز ولكن من يكونوا لي بارونتيز مسبوقين بالموان كلشي كيتبدل هنايا اللي كيكون لداخل. دونك 3 racine de 2 غادي تولي موان 3 racine de 2 لان هاد الموان غادي تدخل على هاد 3 racine de 2 وتبدلها وهاد الموان تدخل على موان 4 غيرها تردها بلس 4. alors نحسب 5 racine de 2 نحطها قدام moins racine de 3 racine de 2 غادي تعطيني 5 racine de 2 moins 3 racine de 2. علاش درتهم وحده لان دايرين بحال بجوج فيهم racine de 2. هاد moins 3 نحطها هنا وهاد بلس 4 نديرها هنا égal 5 racine de 2 moins 3 racine de 2 غادي تعطيني 2 racine de 2 لان عندي 5 ديال racine de 2. نديرو لها ليكسبليكاسيون هنايا 5 racine de 2 هاي
racine de 2, ou racine de 2, ou racine de 2, ou racine de 2, ou racine de 2. 5 منهم هما 5. 5 racine de 2. Moins 3 racine de 2. نقلع منهم 3 ديال racine de 2. ها وحدة، ها جوج، ها ثلاثة. شحال غادي يبقاو لي؟ 2 racine de 2. هي هذه 2 racine de 2. Moins 3 plus 4 عند هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. النيجاتيف فيه قل من البوزيتيف. إذن البوزيتيف هو اللي فيه بزاف. دونك النتيجة غادي تكون هي بلوس. لا ديفيرونس ما بين 4 و 3 هي 1. دونك هاد 5 racine de 2 moins 3 moins 3 racine de 2 moins 4 اعطاتني الريزلتا هو 2 racine de 2 plus 1. غادي نقولو هنايا دونك هاد 5 racine de 2 moins 3 moins 3 racine de 2 moins 4 اسمو عطاتني 2 racine de 2 plus 1. وكي دايره هاد 2 racine de 2 plus 1 هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف بلس هذا بوزيتيف. دونك هادشي كامل كي داير بوزيتيف. وشنو قلنا حنايا كيعني بوزيتيف؟ بوزيتيف هاهي بوزيتيف سينيفي سوبيريور او ايكال ا 0. دونك هادشي راه سوبيريور ا 0. وشنو قلنا حنايا في لا ريغل هنايا؟ بان الا كان ا موان بي سوبيريور او ايكال ا 0 سينيفي الاول كبير على الجوج. شكون هي ا؟ هي هذه كامله. شكون هي بي؟ هي هذه كامله. دونك الاول موان الجوج سوبيريور ا 0 ça veut dire الاول سوبيريور ا الجوج. دونك غادي ندير هنايا دو 5 racine de 2 moins 3 est supérieur à 3 racine de 2 moins 4. Donc, parmi les méthodes اللي كنديرو باش نكومباريو دو نومبر كنديرو لا ديفيرونس ديالهم ونشوفوا لو ريزولتا الا كان بوزيتيف الوغ الاول راه كبير على الجوج. هذه من بين الطرق ماشي دائما، هذه من بين الطرق اللي كنقارنوا بها ما بين دو نومبر ولا دو اكسبرسيون. دابا غادي نشوفوا لوردر مع لاديسيون. نبداو بان اكزومبل. غادي نشوف هنايا باغ اكزومبل عندي لو نومبر 2 انفيريور ا 5. هذه كاع كنعرفوها. غادي ناخذ هذا لو نومبر 2 ونزيد له لو نومبر باغ اكزومبل 4. وهاد 5 غادي نزيد له لو ميم نومبر. يعني هاد لي دو مومبر نتاع لينيغاليتي هذه سي اون انيغاليتي 2 و 5 بجوج بهم زدت لهم 4 و 4. هاد 2 بلس 4 شحال غادي تعطيني؟ 2 بلس 4 غادي تعطيني 6 و 5 بلس 4 غادي تعطيني 9. شنو يمكننا نقولوا على 6 و 9؟ نقدروا نقولوا باللي 6 انفيريور ا 9. يعني هاد 6 هي 2 بلس 4 وهاد 9 هي 5 بلس 4. دونك 2 بلس 4 حتى هي انفيريور ا 5 بلس 4. دونك نقدروا نقولوا باللي الا كان عندي دو نومبر الاول انفيريور للجوج وزدت عليهم هاد لي دو نومبر زدت عليهم لو ميم نومبر فهاد لو سامبول ما كيتغيرش، كتبقى نفس العلاقه. نديروها هنايا بصفه عامه. عندي 2 و 5 غادي نديرهم ا انفيريور ا بي. نقدر نقول انفيريور ايكال ماشي مشكل. ا انفيريور ايكال ا بي. الى هاد الا زدت عليها واحد لو نومبر سي وهاد البي زدت عليها ان نومبر سي فهاد انفيريور ايكال غادي تبقى هي. ناخذوا ان اوتر اكزومبل. نديرو هنايا 10 انفيريور ا 12 وغادي نديرو 10 نقلعو منها 2 ونديرو 12 نقلعو منها 2 حتى هي. دونك 10 موان 2 شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 8 و 12 موان 2 غادي تعطيني 10. كي دايره 8 و 10 8 انفيريور ا 10 هاي. دونك هاد 10 موان 2 اللي هي 8 راها انفيريور ا 12 موان 2 اللي هي 10. دونك نديرو اون جينيرال الا كان عندي ا انفيريور او ايكال ا بي ودرت ا موان واحد لو نومبر سي راه غادي تكون انفيريور او ايكال ا بي موان واحد لو نومبر سي. Résumé. Si A est inférieur ou égal à B, alors A plus C inférieur ou égal à B plus C. Exemple, on a 5 moins 9, 5 inférieur à 9, donc 5 plus racine de 3 inférieur à 9 plus racine de 3.
L'autre cas, si A est inférieur ou égal à B, alors A moins C est inférieur ou égal à B moins C. Exemple, on a 5 inférieur à 9. Donc 5 moins pi inférieur à 9 moins pi. اسمه هي pi. Pi هي واحد لو نومبر. Pi هذا نومبر معروف تقريبا égal à 3,14. ماشي 3,14 ولكن هذه غير une valeur approchée. هاد بي كنستعملوه في لو كالكول نتاع لو بيريمتر ديال لو سيركل ولا لا سيرفاس نتاع لو سيركل. بي هذا معروف. نفوتو دابا لا بروبريتي 2. نبداوها كما العاده بان اكزومبل. غادي ناخذ باغ اكزومبل عندي 2 inférieur à 5 وعندي 4 inférieur à 7. غادي ندير 2 plus 4. 2 plus 4. وهنايا ندير 5 plus 7. Alors 2 plus 4 غادي تعطي لنا 6. و 5 plus 4 غادي تعطي لنا 12. حنا كنعرفوا بلي 6 inférieur à 12. 6 هي 2 plus 4. Alors 6 inférieur à 12. Donc 6 اللي هي 2 plus 4 راها inférieur à 12 اللي هي 5 plus 7. Donc هذه en général. هذه exemple. En général نقدروا نقولوا بلي إلا كان عندي A inférieur ou égal à B ou C inférieur ou égal à D, alors نقدر نجمع A plus C غادي تكون inférieur ou égal à B plus D. En général, si A inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à D, alors A plus C inférieur ou égal à B plus D. Exemple, on a pi inférieur à 4. حنا قلنا بلي pi هي تقريبا 3,14. Donc راها inférieur à 4. Donc pi inférieur à 4. Et moins 8 inférieur à moins 7. حنا كنعرفوا بلي les nombres négatifs اللي بحال الا كنديروا لهم لوردر بالعكس. moins 8 راها inférieur à moins 7. Donc pi plus moins 8. Pi plus moins 8. Inférieur à 4 plus moins 7. Ce qui fait pi plus moins 8 هي pi moins 8 inférieur à 4 plus moins 7 اللي هي moins 3. Exemple d'application. X, Y et A des réels tels que X inférieur ou égal à Y et A inférieur ou égal à 1. La question est comparer A plus A et Y plus 1. Comparer هي قارن, c'est-à-dire نشوفوا X plus A ou Y plus 1 شكون اللي كبير شكون اللي صغير. Alors هنا في هذا النوع ديال لي زيكزيرسيس كنبدا بلي دوني. فين راهم لي دوني؟ هي X inférieur ou égal à Y ou A inférieur ou égal à 1. غادي نكتبها. On a X inférieur ou égal à Y. Et A inférieur ou égal à 1. A inférieur ou égal à 1. هنايا لا بروبريتي شنو كتقول لي؟ بلي الا كان A inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à D نقدر نجمع هاد الجوج ونجمع هاد الجوج. دونك انا غادي نجمع هذا ونجمع هذا. دونك غادي ندير دونك X plus A غادي تبقى inférieur ou égal d'après la propriété à Y plus 1. وهاني وصلت للنتيجة لأني قارنت j'ai comparé X plus A مع Y plus 1. نفوتو دابا l'ordre et multiplication. نبداو كما العادة بان exemple. Par exemple, غادي ندير هنايا 2 inférieur à 4. غادي ناخذ هاد 2 ونضربها في 3 وناخذ هاد 4 ونضربها في 3 في le même nombre. Alors 2 fois 3 غادي تعطيني 6 و 4 fois 3 غادي تعطيني 12. حنا كنعرفوا بلي 6 inférieur à 12. Donc 2 fois 3 راها حتى هي inférieur à 4 fois 3. Donc نقدو en général نقولوا باللي إلا كان عندي A inférieur à B وهاد ال A ضربتها في واحد لو نومبر بوزيتيف
لان هاد 3 بوزيتيف وهاد البي ضربتها في واحد لو نومبر لو ميم نومبر بوزيتيف غادي يبقى لي هاد لو سامبول ما كيتغيرش a fois c inférieur à b fois c. دابا نديرو ان اوتر اكزومبل ولكن غادي نضربو في ان نومبر نيجاتيف. غندير باغ اكزومبل هنايا 3 inférieur à 5. هاد 3 غادي نضربها في لو نومبر موان 2 اللي هو نيجاتيف وهاد 5 غادي نضربها في لو نومبر موان 2 نيجاتيف لو ميم نومبر. الوغ عندي 3 fois moins 2 غادي تعطيني موان 6 و 5 fois moins 2 غادي تعطيني موان 10 وحنا كنعرفوا باللي موان 6 راها سوبيريور لموان 10 موان 6 سوبيريور ا موان 10 لحقاش هادو دو نومبر نيجاتيف كنديروا لهم لوردر بالمقلوب يعني بالعكس. دونك هاد 3 fois moins 2 اللي هي موان 6 راها سوبيريور ل 5 fois moins 2 اللي هي موان 10. دونك اون جينيرال غادي نقولوا باللي الا كان عندي واحد لو نومبر ا انفيريور لواحد لو نومبر بي وهاد الا ضربته في واحد لو نومبر سي اللي هو نيجاتيف وهنايا نضرب بي في لو ميم نومبر سي اللي هو نيجاتيف غادي ندير هنا واحد الاشاره باللي هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف نيجاتيف نيجاتيف. دونك ملي كنضرب في لو ميم نومبر اللي هو نيجاتيف هاد لو سامبول كيتبدل. دونك غادي نشوفوا هنايا اون جينيرال. Propriété 1. Si A est inférieur ou égal à B et C supérieur ou égal à 0, c'est-à-dire positif. Alors, A fois C est inférieur ou égal à B fois C. Le symbole ما كيتبدلش ملي كيكون le nombre positif. Exemple, on a 3 inférieur à 8. Donc, 3 fois racine de 5 inférieur à 8 fois racine de 5. L'autre cas, si A est inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à 0, alors A fois C كتولي supérieur ou égal à B fois C parce que هاد C négatif inférieur ou égal à 0. Donc دايما نديرو attention باللي le nombre négatif في هاد les inégalités كيبدل le symbole ملي كنملتيبليو في la multiplication le nombre négatif كيبدل le symbole. On a exemple 2 inférieur à 7. Donc 2 fois moins pi. حنا قلنا قبيله باللي لو نومبر بي راه حنا كنعرفوه. دونك موان بي راه نيجاتيف. Supérieur à 7 fois moins pi. C'est-à-dire que 2 fois moins pi غيتولي لنا moins 2 pi supérieur à 7 fois moins pi هي moins 7 pi. D'abord, remarque. X et Y, deux nombres réels. Si X est inférieur ou égal à Y, alors moins X supérieur ou égal à moins Y. ملي كنديروا لهم لو موان كيتقلب هاد لو سامبول هذا. ها هو في ليكزومبل غتبان واضحه. حنا كنعرفوا باللي 6 inférieur à 10 donc moins 6 غادي تكون supérieur à moins 10. Bien sûr moins 6 est supérieur à moins 10. ندربوا عليها هنا. إلا كانت عندي M inférieur ou égal à N alors moins M supérieur ou égal à moins N. moins N. N هنا. إلا كانت عندي A inférieur ou égal à B, alors moins A supérieur ou égal à moins B. إلا كانت عندي T supérieur ou égal à R, alors moins T غادي تولي inférieur ou égal à moins R. ملي كنديرو الموان كيتغير لو سامبول. نشوفو هنايا دوزيام رومارك. X et Y non nul. non nul يعني كيخالفوا زيرو. ماشي égal à 0. هذه ماشي égal à 0 هذه ماشي égal à 0. Et de même signe. De même signe, c'est-à-dire soit بجوج بهم positif ou لا بجوج بهم négatif. Alors si X est inférieur ou égal à Y, alors 1 sur X, l'inverse, est supérieur ou égal à 1 sur Y. On a l'exemple. 12 inférieur à 15. Donc 1 sur 12 supérieur à 1 sur 15. نعطي واحد l'explication بسيطة هنايا. Par exemple, عندي هنايا 2 inférieur à 4. هذيك كنعرفوها. نفترضوا باللي عندي واحد خبزة وحدة وقسمتها على جوج ديال الناس. هاي خبزة قسمها على جوج ديال الناس. كل واحد غادي يدي نص. هذا غادي يدي نص وهذا غادي يدي نص. هاد الخبزة إلا قسمتها على 4 ديال الناس. ها هي الخبزة. واحد خبزة.
قسمها على 4 غتجي بحال هكا. كل واحد غادي يدي هذا المورسو هذا ربع. إذا نص خبزة كبيرة على ربع خبزة. C'est-à-dire 1 sur 2 supérieur à 1 sur 4. Donc هذه هي l'explication. D'abord غادي نديرو un exemple d'application. M et N, deux réels positifs non nuls, tels que M inférieur ou égal à N. Première question, comparer 3M et 3N. Alors, première question. On va comparer 3M et 3N. غادي نبداو بلي دوني. سمو لي دوني اللي عندنا نطلقوا منهم. M inférieur ou égal à N. غادي نديرو on a M inférieur ou égal à N. عندنا هاد القاعدة هادي إلا كان عندي A inférieur ou égal à B وعندي واحد لو نومبر بوزيتيف نقدر نضرب A و B في لو ميم نومبر. دونك غادي سمو هو لو ميم نومبر اللي غادي نضرب فيه هنايا هو 3. علاش؟ لأن لو ريزولطا اللي راني باغي نوصلو فيه هاد لو نومبر 3. دونك غادي ندير هنايا دونك M fois 3 inférieur ou égal à N fois 3. هاد لو سامبول inférieur ou égal بقى هو لأن هاد لو نومبر اللي ضربنا فيه هو ان نومبر بوزيتيف. دو M fois 3 هي 3M inférieur ou égal à N fois 3 هي 3N. يعني j'ai répondu à la première question. Comparer 3M et 3N. Deuxième question. En déduire يعني déduire de هاد الشيء هذا une comparaison يعني استنتج واحد la comparaison ما بين 1 sur moins 3M et 1 sur moins 3N. دونك غادي نشوف هنايا هاد الشيء اللي راني باغي نوصل له فيه 1 sur و 1 sur نخليها دركي وعندي هنا الموان. عندي الموان دونك خصني ندخل الموان. دونك غادي ندير اون هذا اللي وصلت له 3M inférieur ou égal à 3N. دونك إلا كان عندي هنايا هاد لا رومارك X inférieur ou égal à Y alors moins X supérieur ou égal à moins Y. يعني مين كندير الموان كيتبدل لو سامبول. علاش غادي ندخل الموان؟ لحقاش لو ريزولطا عندي فيه موان. دونك غادي ندير هنايا moins 3M غادي تولي supérieur ou égal à moins 3N. طبقت هاد لا رومارك. لو ريزولطا اللي عندي فيه لانفيرس 1 sur ياك دونك غادي ندخل لانفيرس هنايا. غادي ندير هنايا دو 1 sur moins 3M وهذه غادي نردها 1 sur moins 3N. سمو كتقول لي هاد لا رومارك كتقول لي إلا كان X et Y non nul de même signe c'est-à-dire إما بجوج بهم بوزيتيف ولا نيجاتيف. alors X inférieur ou égal à Y l'inverse 1 sur X supérieur ou égal à 1 sur Y c'est-à-dire le symbole كيتبدل. إلا كان inférieur كيولي supérieur إلا كان supérieur كيولي inférieur. حنا واسمو عندنا هنايا moins 3M supérieur ou égal à moins 3N. donc l'inverse إلا كان هذه supérieur غتولي inférieur ou égal à 1 sur moins 3N. donc le résultat هو 1 sur moins 3M inférieur ou égal à 1 sur moins 3N. فوتو دابا لا بروبريتي 2 دائما في l'ordre et la multiplication. غادي ناخذ ان اكزومبل ومنو غادي نجبدو لا بروبريتي en général. غادي ندير هنايا 2 inférieur à 4 5 inférieur à 7 غادي ندير 2 fois 5 2 fois 5 غادي ندير 4 fois 7 4 fois 7 عندي 2 fois 5 كتعطيني 10 و 4 fois 7 كتعطيني 28. حنا كنعرفوا بلي 10 inférieur à 28 ce qui fait que 2 fois 5 اللي هي 10 راها inférieur à 4 fois 7 اللي هي 28. donc نقدو نديرو en général A inférieur ou égal à B ou C inférieur ou égal à D. إلا درت A fois C غادي تكون inférieur ou égal à B fois D. ولكن attention خص يكون A و B و C و D كلهم بوزيتيف. إلا ما كانوش كلهم بوزيتيف ما نقدوش نحافظوا هنايا على هاد لو سامبول هذا.
Donc, en résumé, A, B, C et D, tous positifs. Si A est inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à D, alors A fois C inférieur ou égal à B fois D. Le symbole ما كيتبدلش. Exemple, on a pi inférieur à 5 et 2 inférieur à 4. كلشي هادشي راه positif. Donc, pi fois 2 est inférieur à 5 fois 4. Le symbole ما كيتبدلش. Pi fois 2 هي 2 pi, ou 5 fois 4 هي 20. 2 pi inférieur à 20. دابا غادي نشوفوا إلا كانوا كلهم نيجاتيف. كلهم نيجاتيف. نديروا اكزامبل كلهم نيجاتيف. غادي نديروا moins 3 inférieur à moins 2. ونديروا moins 4 inférieur à moins 1. Donc, غادي نديرو هنايا moins 3 fois moins 4. Moins 3 fois moins 4. ونديرو هنايا moins 2 fois moins 1. Moins 3 fois moins 4. كتعطينا 12. لحقاش نيجاتيف فوا نيجاتيف كتعطي لنا بوزيتيف. Moins 2 fois moins 1. غادي تعطي لنا 2. لحقاش نيجاتيف فوا نيجاتيف تعطي لنا بوزيتيف. حنا كنعرفوا باللي 12 supérieur à 2. دونك غادي ندير هنايا supérieur. دونك moins 3 fois moins 4 اللي هي 12 راها supérieur à moins 2 fois moins 1 اللي هي 2. Ce qui fait en général نقدروا نقولوا باللي الا كان A inférieur à B ou C inférieur à D, sachant que هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. إلا كانوا كلهم نيجاتيف alors غادي يكون عندي A fois C supérieur à B fois D. لاحظوا بلي إلا كانوا لي نومبر كاملين نيجاتيف لو سيمبول كيتبدل. هو تبدل هنا كانت inférieur ولات supérieur. Résumé, propriété de A, B, C et D tous négatifs. Si A inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à D, alors A fois C supérieur ou égal à B fois D. هنا واخا ما باينش لو سيمبول موان حنا قايلين باللي A و B و C و D tous négatifs. ما يسحبلكمش باللي الا كان عندي A راها بوزيتيف. لا، هذه A لا فالور ديالها ما معروفاش. دونك في الداخل ديالها راها فيها داك لو سيمبول موان. A و B و C و D نيجاتيف هنا. حنا عطيناها في لي دوني. دونك ملي كيكونوا كلهم نيجاتيف لو سيمبول انفيريور كيولي سوبيريور. وإلا كان سوبيريور كيولي انفيريور. ها هو ليكزومبل هنا. X un réel tel que X inférieur à moins 7. Comparons, نقارنوا moins 3X et 14. Alors on a X inférieur à moins 7. كي غادي يكون داير هذا الإكس؟ بما أن X inférieur à moins 7 alors X راه غادي يكون نيجاتيف. ما يمكنش يكون واحد لو نومبر اللي صغير على moins 7 ويكون بوزيتيف لأن قل من 7 كلهم نيجاتيف. دونك X inférieur à moins 7 هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. et moins 3 inférieur à moins 2 هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. دونك كلهم نيجاتيف. دونك مي غادي ندير لا ملتيبليكاسيون لو سيمبول غادي يتبدل. دونك غادي تولي لي X fois moins 3 supérieur à moins 7 fois moins 2. Ce qui fait X fois moins 3 هي moins 3X supérieur à 14. On a donné la comparaison entre moins 3X et 14. D'abord, غادي نشوفوا un exemple d'application. هذا l'exemple غادي نجمعوا فيه كاع les propriétés اللي شفنا نتاع l'ordre مع l'addition ou l'ordre مع la multiplication. X et Y, deux réels positifs, tels que X inférieur ou égal à Y, comparez 5X plus 2 et 7X plus 3. نحضروا مزيان les données. Positif راها مهمة و X inférieur ou égal à Y. Le résultat اللي باغيين نوصلوا له فيه 5X plus 2 و 7X plus 3. غادي ننطلقوا من les données. X inférieur ou égal à Y. Donc غادي نديروا هنا on a X inférieur ou égal à Y. ونوليو نشوفوا لو ريزولطا اللي راحنا باغيين نوصلوا له. كاين هاد لو نومبر 5 وكاين هاد لو نومبر 7.
دونك هادو خصهم يدخلوا، خصنا ندخلوهم. دونك غادي نقولوا A كنعرفوا باللي 5 inférieur à 7 هادي كنعرفوها. دونك نطبقوا لا بروبريتي نتاع لا مولتيبليكاسيون، غادي نديرو x fois 5 وهنا غادي نديرو y fois 7. دونك عندي لو سيمبول هنايا انفيريور، دونك غادي يبقى انفيريور. علاش؟ لحقاش كلشي هادشي بوزيتيف. باش عرفنا بلي اكس و ايغريك بوزيتيف ها هي كاينه هنايا في لي دوني. دو اكس فوا 5 هي 5 اكس و ايغريك فوا 7 هي 7 ايغريك انفيريور. كتشوفوا بلي انفيريور ايغال ما بقاتش تبان لان هذه هي لا لوجيك، هذه هي القاعده. الا كانت عندك انفيريور ايغال مع انفيريور كتولي انفيريور. دونك باقي لنا هنايا 2 و 3 خصهم يدخلوا. دونك غادي نديرو اي اون ا ولا اون سي كو 2 انفيريور ا 3. كاع الناس كتعرف بلي 2 انفيريور ا 3. دو دابا غادي نطبقوا لا بروبريتي اللي كتقول لنا الا درت هذا بليس هذا غادي يكون انفيريور لهذا بليس هذا. دونك غادي تولي لي 5 اكس بليس 2 انفيريور ا 7 y بليس 3. نفوتو دابا الاوردر اي كاري. غادي ناخذ ليكزومبل، عندي 3 inférieur à 5. غادي ندير 3 au carré مع 5 au carré. 3 au carré شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 9. 5 au carré غادي تعطيني 25. كنعرفوا باللي 9 inférieur à 25. Donc 3 au carré inférieur à 5 au carré. En général donc غادي نقولوا باللي A inférieur ou égal à B. Donc A au carré inférieur ou égal à B au carré. ولكن فوقاش هادشي؟ مين يكون A بوزيتيف و B بوزيتيف، بجوج بهم بوزيتيف. مين نشوفوا غادي نشوفوا دركي مين يكونوا بجوج بهم نيجاتيف. باغ اكزومبل غادي ندير هنايا موان 4 inférieur à moins 2. moins 4 inférieur à moins 2. ندير moins 4 au carré. وندير moins 2 au carré. عندي moins 4 au carré هي moins 4 fois moins 4 غادي تعطيني 16. وندير moins 2 au carré هي moins 2 fois moins 2 غادي تعطيني 4. حنا كنعرفوا باللي 16 supérieur à 4. Donc moins 4 au carré راها supérieur à moins 2 au carré. Ce qui fait que هنايا الامور كتبدل، ماشي بحال قبيله كلشي بوزيتيف. هنايا نيجاتيف وهنا نيجاتيف. من درنا او كاري ولات لنا انفيريور ولات سوبيريور. دونك نقدروا نقولوا باللي الا كان عندي ا نيجاتيف انفيريور ا بي نيجاتيف، الوغ ا او كاري غادي تولي سوبيريور ا بي او كاري. ريزومي هنا a et b deux nombres positifs. Si a est inférieur ou égal à b, alors a au carré inférieur ou égal à b au carré. Le symbole ما كيتبدلش. Exemple, m un nombre positif tel que m inférieur à 4. Le nombre m inférieur à 4. Donc, m au carré غادي يكون inférieur à 4 au carré. لحقاش بجوج بهم positif. D'où m au carré est inférieur à 16. إلا كان عندي a et b négatif. Si a est inférieur ou égal à b, alors a au carré غادي تولي supérieur ou égal à b au carré. كيتبدل le symbole. Exemple, m un nombre tel que m inférieur à moins 3. إلا كان m inférieur à moins 3. Bien sûr, m راه غادي يكون négatif. ما يمكنش واحد لو نومبر يكون صغير على moins 3 ويكون positif. Donc m négatif ou moins 3 négatif. بجوج بهم négatif. من نديروا لهم au carré غادي يتبدل le symbole غادي يولي supérieur. Donc m au carré supérieur à moins 3 au carré, ce qui fait que m au carré est supérieur à 9. Propriété 2. Propriété 2. نديرو هنا بعدا l'exemple. إلا كان عندي 5 inférieur ماشي إلا كان عندي راها 5 est inférieur à 7, alors racine de 5 inférieure à racine de 7. C'est très simple. Le résumé, A et B positif.
Si A est inférieur ou égal à B, alors racine de A est inférieur ou égal à racine de B. الشرط الأساسي هو الضروري وهنايا وهو A و B يكونوا بوزيتيف. لحقاش ما يمكنش نهضر على racine de A ويكون A نيجاتيف ولا racine de B ويكون B نيجاتيف. A, B positif, A inférieur ou égal à B, racine de A inférieur ou égal à racine de B. Exemple, on a 3 inférieur à 5, donc racine de 3 inférieur à racine de 5. Exemple d'application. Comparer, premièrement, 2 racines de 3 et racine de 13. On va comparer, donc, هنايا عندي la comparaison ديال deux nombres اللي ما رانيش عارف la valeur ديالهم. Racine de 3 ما عنديش la valeur ديالها exact. Racine de 13 ما عنديش la valeur exact ديالها. donc ما غاديش نقدر نكومباري هكا. خصني ندير شي اجراءات باش يبان لي. مين يكون عندكم la comparaison entre deux expressions اللي فيهم la racine parmi les méthodes اللي كنديروهم وهو كنرفعوهم للأو كاري باش نتخلصوا من la racine. donc عندي هنايا premièrement غادي ندير 2 racine de 3 ندير ردها او كاري باش نتخلص من هاد لا راديكال هاد. دونك 2 racine de 3 او كاري هي عندي هنايا هاد الاو كاري كتولي على 2 والراسين دو 3. دونك 2 او كاري هي 4 فوا racine de 3 au carré هي racine de 3 fois racine de 3. نديرو تذكير هنايا racine de 3 fois racine de 3 est égal à 3. أو اللي نقدر نقولو racine de 3 au carré هي 3. racine de 2 au carré هي 2. racine de 5 au carré هي 5. au carré كيتحيد مع la radicale. donc racine de 3 au carré هي 3 ce qui fait غادي تعطي لنا 12. نشوفوا هذه racine de 13. racine de 13 au carré غادي تحيد مع la radicale غادي تعطي لنا 13. on a ولا on sait que 12 inférieur à 13. هذه كاع الناس كيعرفوها. شكون هي 12؟ هي 2 racine de 3 au carré. donc غادي نرومبلاسي هنايا 2 racine de 3 au carré inférieur à. شكون هي 13؟ هاد 13 شكون هي؟ هي racine de 13 au carré. donc ملي تكون عندي شي حاجه au carré inférieur à شي حاجه au carré هي هنا حاجه au carré donc هاد a inférieur. donc غادي ندير هنايا donc 2 racine de 3 inférieur à racine de 13. يعني كومباريت هاد الجوج الاول. deuxièmement je dois comparer moins 7 racine de 2 et moins 3 racine de 6. هاد الموان اللي هنا وهنا في الاول غادي نخليهم كاع ما غاديش نخدم بهاد الموان. غادي نخدم غير ب 7 racine de 2 نديرها au carré غادي تعطيني 7 au carré 49 و racine de 2 au carré غادي تعطيني 2. donc 49 fois 2 غادي تعطيني 98. وغادي ندير moins 3 racine de 6 ما نخدمش بالموان دركي. غادي ندير 3 racine de 6 au carré غادي تعطيني 3 au carré 9 fois racine de 6 au carré 6. alors 9 fois 6 غادي تعطيني 54 ياك. on يعني كنعرفوا باللي 98 راها supérieur à 54. donc شكون هي 98؟ هي هذه هي 7 racine de 2 au carré غادي تكون supérieur à 54. هي هذه. شكون هي في الأصل؟ هي 3 racine de 6 au carré. 3 racine de 6 au carré. d'où 7 racine de 2 au carré supérieur à 3 racine de 6 au carré. نقلع au carré مع au carré غادي تبقى لي 7 racine de 2 supérieur à 3 racine de 6. سمو قالوا لي كومباري هنايا moins 7 racine de 2 مع moins 3 racine de 6. donc غادي ندخل الموان هنايا غادي تولي لي moins 7 racine de 2 وهذه غادي تولي moins 3 racine de 6. وحنا كنا شفنا واحد لا بروبريتي كتقول لنا الا كان a supérieur à b alors moins a inférieur à b. le symbole كيتبدل من ندخلو الموان. donc ce qui fait هنا غادي تكون عندي inférieur.
نفوتو دابا l'encadrement. ناخدو هنايا la droite graduée. عندي هنايا le nombre 2. 2. كنقولو 2 est compris entre 1 et 4. بالعربية كنقولو لها 2 محصور بين 1 و 4. هاو 2 جاي ما بين ال 1 و ال 4. هاو 2 هنايا. ناخد باغ اكزومبل ان نومبر هنا. النومبر هنا نسميه اكس. نسميه اكس. دونك هاد الاكس راه جاي ما بين 3 و 4. دونك نقدر نقول باللي اكس كومبري اونتر 3 et 4. هاد ليكريتور ملي كنكتب اكس ونكتب له من هنايا واحد لو نومبر صغير عليه واحد لو نومبر كبير عليه كيتسمى ان نونكادرومون. ان نونكادرومون هذا ان نونكادرومون ديال 3 et 4. نشوفوا هنايا لا ديفينيسيون اون جينيرال. x a et b des réels, l'écriture x compris entre a et b ولا نقدر نقراها a inférieur ou égal à x inférieur ou égal à b s'appelle un encadrement de x. Exemple t compris entre 2,5 et 2,6 هذا c'est un encadrement de t. Un encadrement de t. L'encadrement دايما ملي كيكون هاد لو نومبر ما بين جوج ديال لي نومبر ضروري خص بيان سور هذا يكون صغير على هذا. ما يمكنش يكون ان encadrement فيه هذا كبير. Alors, exercice. X et Y, deux réels tels que X compris entre 0,1 et 0,2, Y compris entre 0,3 et 0,6. Là, la première question, donner un encadrement de X plus Y. Donner un encadrement, c'est-à-dire هاد X plus Y نكتبوها محصورة ما بين واحد le nombre وواحد le nombre. Donc, غادي نديرو هنا premièrement, c'est très facile, on a X compris entre 0,1 et 0,2. Y compris entre 0,3 et 0,6. بغيت encadrer X plus Y. C'est simple, غادي ندير X plus Y. هاي X plus Y. وهنايا ندير inférieur ou égal وهنا inférieur ou égal. هنايا هادو نجمعهم 0,1 plus 0,3 وهنايا 0,2 plus 0,6 غادي تعطيني x plus y compris entre 0,1 plus 0,3 c'est 0,4 0,2 plus 0,6 هي 0,8 donc هذا هو l'encadrement ديال x plus y. Deuxièmement غادي نفوتو l'encadrement تاع x moins y. Attention, il كان عندي x compris entre, par exemple, 2 et 3, ou y compris entre, par exemple, 5 et 6. ما نديروش x moins y compris entre 2 moins 5 et 3 moins 6. هذه faux. ما نعاودوش نديروها. faux. ها انتوما شوف إلا درت 2 moins 6 2 moins 5 غادي تعطيني moins 3 وإلا درت 3 moins 6 غادي تعطيني moins 3. واش يمكن يكون ان نومبر x moins y compris entre moins 3 et moins 3 ما يمكنش. اذا عمرنا ما نديرو x moins y 2 moins 5 3 moins 6 كنديرو غير بليس. الوغ مين نبغيو نونكادريو x moins y كيفاش كنديرو؟ الوغ برومييرمون كنجي عندي هنايا لونكادرومون ديال x moins y هو اللي مطلوب. الوغ كنحط هنايا x compris entre 0,1 et 0,2 ها هي ونخليها نديرها في واحد الكادر ونخليها واحد الاطار ونمشي للايغريك غادي ندير y compris entre 0,3 et 0,6 ومن y نونكادري موان y دونك غادي ندير هنايا موان y compris entre. انا نعطيكم التقنيه مباشره. عندي y رديتها موان y غادي نجي لعند هاد 0,6 نهزها من هنا ونحطها هنا وندير لها موان ونجي عند هاد 0,3 نحطها من هنايا وندير لها موان. دونك هذا لونكادرومون ديال موان y. هذه هي التقنيه اللي نبقاو نتبعو. الوغ عندي هنايا x compris entre 0,1 0,2 moins y compris entre 0 moins 0,6 et moins 0,3 عندي الحق انني ندير هاد الشيء بلس هاد الشيء لان عندي الحق في بلس. دونك غادي ندير x plus moins y compris entre
0,1 plus moins 0,6 وهنايا 0,2 plus moins 0,3 أنا خدمت بهذا السطر وهذا السطر دونك غادي نكالكولي x plus moins y كنعرفوا باللي هي x moins y x plus moins y هي x moins y 0,1 plus moins 0,6 هي بما أن هذا كبير على هذا غادي تعطيني موان وندير لا ديفيرونس ما بين 0,6 و 0,1 غادي تعطيني موان 0,5 وهنايا 0,2 بلس موان 0,3 غادي تعطيني موان لحقاش هذا كبير على هذا ولا ديفيرونس ما بين 0,3 و 0,1 هي 0,1 دونك عندي موان 0,1 donc ce qui fait que x moins y est compris entre moins 0,5 et moins 0,1 en effet كتشوفوا باللي moins 0,5 راها صغيره على moins 0,1 هذا هو l'encadrement ديال x moins y